اخي الله يلعن الشيطان يا اخي، الله يلعن الشيطان. شوفي شو صاير ابو ديس. لك ايش في خير؟ لسه في خير بهالدنيا يا زلمة؟ شوفي لك بنت الجيران يا زلمة قاعدين انا وياها. ايه لك انقطعت الكهرباء يا اخي، الله يلعن الشيطان وصار وبالجامع؟ شو ايه؟ شو؟ بتروح هلا مثل الشاطر وبتعتذر من ابوها وبتحكي له القصة. طب بركي صار شيء عند لا ما بصير شيء. طب ما تاخر لك لا الساعة 8 يلا قوم. ولك ايه؟ ايه طب احسن. روح ان شاء الله بتموت. يا اخي الله يلعن الشيطان يا اخي، الله يلعن الشيطان. ايه شو صار معك؟ لك يا اخي رحنا نعتذر من الجار، ايه ما في غير الجار هونيك، نطرت للجار يا اخي نقطت الكهرباء وصار اللي صار يا اخي، الله يلعن الشيطان. جارتنا؟ إيه، صار اللي صار. شو انت ما عندك ضمير ولا اخلاق؟ يا اخي صار اللي صار. روح روح هلا مثل الشاطر الساعة 8 تروح على جارنا وبتعتذر منه وبتقول له القصة. ولك ايه؟ ايه روح، ايش عم يصير معه؟ اخي الله يلعن الشيطان يا اخي، الله يلعن الشيطان. ايه شو صار معك؟ شو صار معي؟ كان الجار هونيك. ايه يا اخي كمان ما عدنا حكينا له يا اخي نقطعت الكهرباء وصار اللي صار، الله يلعن الشيطان يا اخي، الله يلعن الشيطان. مع جارنا؟ قوم قوم اطلع، قوم قوم قوم، ما تفرجيني وجهك، قوم من هون. شو صار؟ يا وينك؟ انا هون، انا هون، الي انا هون. ليك خيو ما تقرب علي، خليك بعيد، خليك. الي وينك؟ وين وينك؟ يا مجنون انت حاب؟ الله يلعن اللي قطع الكهرباء، الا يقطعها هلا اجيت ساعده.